سلمى سلمى سلمى. السلام عليكم الحباب ديالي، كيدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم شي الكيكات mini cake، الكيكات الصغارين مفردين. الا عندكم هذاك المولات الصغارين كيكونوا في المغرب، ديال الحديد و اللي بغيتو، انا ما لقيتهمش هنا، لقيت هذاك ديال السيليكون، ولكن ها هما كداروا في الفران وفي الماشينه، كيتصلوا في الماكينه، كاين كلشي ديال الحلوى خاصي. واخا ماشي، واخا انا ما كنستعملش صراحة السيليكونات في الماكله. المهم الكيكات في السيليكون، الحوايج ديال البلاستيك عجبني، انا كنديرهم بالحديد، ولا اني ماشي مشكل، واحد شي مرة ولا مرات ماشي مشكل، ما كيضروش. هانتوما كتشوفوا زوينين حمقين. يلا خليكم معايا مع المقادير. عندي 3 البيضات، الحليب والسكر والحليب ساهل التحضير، الخماره، واحد الفانيلا، 3 البيضات وشوية الفاني، 2 المعالق السكر، ديما على حسب الوقت الذوق ديالكم. انا درت غير 2 المعالق وواحد الفانيلا. صافي نضرب مزيان. بعد ما ضربت درت نص الكاس ديال الزيت، ما عامرش حيت حتى الزيت النباتي كان ما كنستعملش بزاف. واحد الكاس الحليب. الا بغيتو ديروا شي نكهة اخرى ديال الياغورت ولا شي حاجة ماشي مشكل، انا كندير الحليب، شي كيعجبني. انا عندي هنا اللوز، كانت شط عليا في، انا درت الصفا و محمر ومطحون، شط عليا وانا غادي نستغلو، غادي نديرها في الكيكه لداخل. انا درت فيه المعالق، 4 المعالق، المهم اللي كان ماشي ضروري زعما ديرهم. صافي الخماره كتشوفوا فيه 15 غرام، واحد الخماره ديال الحلويات باك بولبا. ومن بعد ما خلطني الطحين، 3 البيضات، 2 الكيسان ونص ديال الطحين، حيت صحابني عبرتو ما صورتش. صافي القوام ديالها هكا جا، ماشي جاري ماشي عاقد بزاف. صافي عند مازال كنخدم فيهم. صافي غادي نبقى نعمر فيهم هادوك كما تشوفوا، غير واحد هاد الغراف بحال هادوك الوحدة. صافي جا نيشان 3 البيضات، 6 المولات الصغارين كيجاو هو هذاك القوام ديالهم. صافي بعد ما عمرت ما هو كيجاو، صافي غادي نديرها الفران يطيب. وانتم كتعرفوا الطياب ديال الكيكات بحال الاخرين، نشعل لتحت ومن بعد يتحمروا ومن بعد نقلبوهم للفوق. صافي عندي هنا شوية ديال مانغو قريب طيب بزاف نتوما كتشوفوا، غادي نديرهم في الكريمة، النكهة ديال المانغو الكريمة ديالو. نسيت انا فتحت طاب بزاف، انا كنت مع راسي غادي نطحنو. صافي غادي نديرها لداخل، غادي نديرها هنا مع شوية الحليب وغادي نطحنو جيدا. الا بغيتو ديروا مع السكر ولا بلاتي ديروا مع اخرى. شي 50 ملل ديال الحليب، المهم على حساب الخليط. طحنوها مزيان. بعد ما طحنتوها هو كي جا. باش غادي ديري النكهة المانكو في الكريمة بلا ما ديروا شي الملون ولا شي النكهات الاخرى، انا غادي نديرها هكاك الفواكه طري، النكهة ديالو جات واعرة، النكهة ديال المانكو مع كتشوفوا جوج 200 ملي، 200 ملي غرام ديال الحليب، هو ما كيبانش مزيان. صافي هو 2 الكيسان ونص ديال الحليب. استعملت. غادي نستعمل مع جوج المعالق ما عامرينش بزاف ديال النشا، شطاك ديال النشا. الا بغيتو ديروا مع flan حسن زي البوضه ديال النشا ولا crème pâtissière على حساب اللي عندكم اللي توفر عندكم، حيت انا كيجيني المذاق ديال ال flan مع داكشي حسن زي من النشا. وانا غادي ندير معاه واحد المعلقة السكر مطحون ال glacé على حساب الذوق الحلوة، السكر على حساب الذوق البنات، على ماشي زعما بحال حيت انا كنقص السكر ما كيعجبنيش الحلوة بزاف الكيكات. صافي من بعد ما طاب ها هو كيجي الكريمة ديال عاقده، ماشي عاقده بزاف ماشي خفيفة بزاف. وحتى هو بعد ما خرجتهم من الفران كما كتشوفوا جاو واعرين محمرين جاو يا سلام كما كتشوفوا. لا خليتهم، الا بغيتو تخليوهم هكا تزينوهم شي شوية بال confiture الفوق وشوية الكوكو الفوق، ما تقلبهمش تا هادو كيجيو زوينين خفافين كما كتشوفوا. الا غادي بغيتو ديروا الكريمة بحال انا حتى الفوق كيجيو عاود بنان بحال كما تحبوا كما بغيتو. شتي هذاك المولات كيتحيدو بسرعة ما كيتلصقوش، حيت نتوما كشفتو ما دهنين ما والو بالزيت ولا شي حاجة، ها نتوما كتشوفوا. صافي غادي نسقيهم شوية بالحليب عاود باش يجيو رطبين. غادي نقيو شي شوية باش يدخلوهم هذاك الحليب لداخل. صافي غادي نسقيهم كلشي. هكاك دغيا كيشرب. ايوا صافي غادي نجيب الكريمة ديالي من بعدها بحال الا درت ليه القشرة الفوق، حيت نسيت ما غطيتش عليه، ماشي مشكل. صافي غندير غير جوج معالق الوحدة، المهم داك التزيين الاختياري. كما كتشوفوا شوف المنظر ديالو واعرين مفردين الكيكات ساهلين او ساهلين التحضير، ما فيهمش تعقيدات بزاف، ما فيهمش المكونات. ها هي جا بنتي باش تعاونيها، حتى هي كيعجبها الديكور بحال انا عادي تزيين يبقى الاختياري، انا غير كنضحك معكم كلشي يعجب الزواق الديكور، حيت انا ما عنديش معاه زعما كندير حوايج عاديين بسيطين جدا. زعما القناة ديالي قناة بسيطة جدا، كنحسب المشاهدين ديالي بحال العائلة، ماشي زعما شي حاجة باش يقولوا ما اللي بغا يقول يقول. المهم الا غادي بعجبكم السكر الفوق، انا درت جوج فيهم شوية السكر، سكر glacé للتزيين. ايوا بالصحة والراحة. نتوما كتشوفوا كيحمقوا. ايوا الا عجبكم ما تنساوناش اللايكات فضلا وليس امرا. شكرا على المشاهدة، واخا قليله حيت اليوتيوب هاد الايام ما كيطلعش والو، كنعد نصور ونديرو صافي. ايوا المهم ما تنساوناش الاشتراك واللايكات ديالكم، ال partage فضلا وليس امرا. معذرة على الصداع تاع الولاد. مع السلامة، فيديو الاخر ان شاء الله.